دزولي الصور اللي شايفيها. فاحنا يعني بدنا نحاول، صار لنا فترة شفتونا ساكتين، بدنا نحاول نلملم بالموضوع، ويا رب يا رب سنة خير. انتم بس ادعونا وعوفكم من مواضيع هاي النشر وما ادري شنو والقال والقيل، لان والله العظيم احنا شايف انه واحد يقول لك دا يلملم الخراب اللي صار ودا يلملم المشاكل اللي صارت، فدا نحاول نحلها بهدوء. زين، واكيد والله العظيم اي شيء خير يصير، انا اعرف هواية ناس تفرح لنا بالخير، اي شيء خير راح يصير راح تدرون بيه، بس ما نقدر احنا حاليا نحكي اي شيء واحنا بعدنا ما متخذين قرار حاسم. فاكيد وقت اللي راح اي مستجدات تصير او اي قرار حاسم انتم اول ناس تعرفون. بس يعني بس ادعونا ادعونا يمشي الموضوع ويتصلح الخراب اللي صار، وان شاء الله.